ملعب المجمع الرياضي بالرباط. قرار من الملك اللي استراتيجية. استراتيجية كامله، ابني الملاعب، اما déjà عامل ركبه كبيره، قاعد تحضر وقاعد تخدم. هي نرجع شو نقول، سياسة دولة. دولة يلزم من الفوق، راهو مش اتحاد ولا وزارة ولا والله stade l'Étoile 3 سنين او زيد مليار نقص مليار، ستاد صفاقس باش نعمل وخلطت وما خلطتش وقد ال gazon وقد من الصحفيين. هذا ملك دولة قالت معناها قداش يلزمك؟ 500 ألف مليار يلزمك اهوما. هي فما الكان 25 الجزائر قدمت ستة ملاعب. ستة. ستة ملاعب. نحكي لك على أربعة جدد أنا. دوك الأربعة جدد، أما هي قدمت ستة ملاعب en tout، والمغرب قدمت ستة ملاعب. يقول قايل علاش ستة؟ خاطرهم ستة مجموعات، donc كل مجموعة باش تلعب في بلاد وعندها ملعب، c'est-à-dire مجموعة فيها أربع جمعيات، الماتش الأولاني يبدأ مع الأربعة، الماتش الثاني يبدأ مع السبعة. واضح البرنامج. اليوم استبعد الكاف الملاعب سي ناصر 13 دولة إفريقية. شوف احنا وين: السودان، غينيا كوناكري، افريقيا الوسطى، سيراليون، زيمبابوي، بسبب عدم استجابتها للمعايير الدوليه. وحدد كاف مواعيد من بعد ذي مواعيد تاع ال Champions League ولا الكاف. donc غينيا كوناكري، السودان، افريقيا الوسطى، سيراليون وزيمبابوي وتونس. هذا اليوم شنو الاتحاد الافريقي الكاف شنو قال؟ mise à jour جديدة لقائمة الملاعب المعتمدة لاستضافة Champions League والكاف. هو فما كراس شروط، راهو هي تو المعايير نحكيو عليها فيها كراس شروط، معناتها واضحة معروفه، فيها des normes واضحين. احنا تعرف يا حاتم يلزمك تو الكره تطورت والدنيا تطورت والعالم تطور، لكن احنا برشا ملاعب نتاعنا باستثناء ملعب رادس اللي هو تبناه حديثا، الملاعب الكل الاخرى قديمه، معناتها ما فماش ملاعب جديده. حديثا راهو 24 سنه. اي حديثا تتسمى، اعطيني استاد اخر تبناه انت بعد في ال 24 سنه. ما عندنا حتى استاد. 24 سنه. ما عندنا حتى استاد، حتى استاد، حتى استاد، ما حتى استاد بعد ال 24 سنه. حتى ملعب اولمبي بسوسه معناتها تم ترميمه وشفت المشاكل اللي صارت، ولا ال supporters ما نجموش يتفرجوا، ولا الخوضه اللي صارت، وتوا وين خلطتوا الكراسي توا لا صاروا معناتها. وزاد فما مشكل اخر، حتى كي تعمل ملعب اولمبي بسوسه كان في اشكال، معناتها مش مطابق par rapport لكراس الشروط نتاع الكاف والفيفا، على خاطر يقول لك في dans les normes، معناتها في الكراس الشروط هذه، مثلا نقول لك انا منصة الصحفيين لابد تكون l'accès نتاعها direct لحجرات الملابس. ملعب اولمبي سوسة مش موجودة هذه، مش موجوده، وهذاك علاش من الحاجات اللي تنجم معناتها الكراس الشروط ما تخليش تعدى الكراسي، برشا برشا حاجات معناتها مطالبه. malheureusement هذاك وقعنا احنا، راهو malheureusement قعدنا نعيشوا بالاطلال احنا. هذا سامحني، بالنسبة لي انا هذا الواقع نتاعنا اليوم. راك تشوف انت 24 سنة عندنا من بنينا استاد، حتى استادات اللي عندنا مهترئه، مشاكل كبيره، infrastructure مشاكل كبيره. اليوم شوف انت الاولمبي الباجي قعد عامين يلعب خارج الميدان، شوف كل عام زاد متلوي كيف كيف، CSS كيف كيف. تو صفاقس مدينة الرياضية انا نذكرها عندها 35 سنه، المشروع صار على 10 مرات. شفنا كان المشاريع نتاع الانجازات الرياضية اللي شفناها، معناتها كل مرة يجيو يصوروها لنا ويحطوها ويقولوا. شفنا كان التصاميم. التصاميم اللي شفناها، معناتها يقول كل مرة يقولوا هاي حاجة خير من اختها، ومرة يقولوا فما امكانيات مادية تحطت باش معناتها بداية المشروع، وبعد ما تعرفش وين تمشي. هذا واقعنا، هذا هو اللي موجود. نعيما، باش نسالك سؤال: قديش النسبة المئويه انه غياب الملاعب في تونس تسببت نقولوا في خروج الانديتنا التونسية مسابقات الافريقيه؟ نحب pourcentage. بالنسبة لي انا. بالنسبة لي. بنسبة 90%. 90؟ اي. برشا 90. شوف شوف قداش عندك 24 سنه، هكا ولا لا؟ معناها نشأ، معناها جيل، هكا ولا لا؟ اي، جيل. نتاع كرة قدم، جيل نتاع كرة قدم اللي تقريبا قاعد يلعب في ملاعب مهترئة. هذا نحكيو على الملاعب، فما بالك في التيرانات اللي يترينوا فيهم؟ فما ناس ما عندهاش بلايص وين تترينا. اذا كان انت باش تخرج للمستقبل جيل نتاع كرة قدم، يا اما تحضر له الارضية اللازمة اللي بعد السنوات باش تلقاها موجود. هاك تشوف انت في ال qualité اللي قاعدين نخرجوا فيها في الملاعبيه. علاش؟ اذا كان انت التدهور البنية التحتية automatiquement باش يؤدي لتدهور ال qualité نتاع الملاعبيه اللي باش تخرجهم، سواء من ناحية التكوين او من ناحية البنية التحتيه. اي، انا بالنسبة لي 90%، 90% و10% تكوين. دكتور، حكينا على خروج المسابقات الافريقيه، احنا كل عام قاعدين نخرج. 50%. 50. pas plus. 50. وال 50 الاخرى؟ خاطر شو البارح دكتور كي حكينا احنا، انا نحب ناخذ الموضوع من l'infrastructure، هات نحلوا الواقع. infrastructure. مشاكلنا. l'infrastructure باهيه تخليك تترينا بالقدا، l'infrastructure باهيه تخليك تعمل contrôle passe بالقدا، l'infrastructure باهيه تخليك تخدم بالقدا، تحضر بالقدا، mais هذايا الكل ممتاز وهام و très impressionnant d'un point de vue résultat من بعد كان تمشي الامور dans les règles de l'art، لكن فما le volet تسيير، فما le volet administratif، فما le volet سويردي. مادي. مالا. صحيح. مالا. لازم نقول لك حتى 40%. تي نقولوا 40 50%. كي انت توا عندك ملاعب باهيه وما عندكش ال qualité تاع اللاعبين ولا المدربين ولا المسيرين، ما هو c'est triade. تاع المسيرين. لا، هي une triade. هي bien sûr. فما المسير اللي يجيب المدرب والمدير الرياضي واللي يجيب ال joueur. كي الثلاثة الاربعة هذوما معناها les éléments هذوما يكونوا على قدهم، يبداو فيهم خلالات. كي تهزهم للاستاد البرنابيو بالسقف المسكر، فهمت؟ وكي يبدا عندهم، فهمتني، ممهدات النجاح ينجموا يعطيوك كره. ما هو هذا زاد يؤدي الى هذا راه. لا عادتي من الاول ما عندكش سوارد اصلا. اذا كان انت ما عندكش جمله. معناها كان ما عندكش سوارد، كان ما عندكش سوارد راه ما عندكش ستادات زاد، راه ما عندكش ارضية زاد. اما كنت تنجم بالستادات اللي عندك، تبعني بالقدا، كنت تنجم بالستادات اللي عندك بمستير، بصفاقس، بنزرت كي كان معشب، بسوسه، برادس، بزويتن، كنت تنجم الاخرى بشوية اصلاح وشوية maintenance وبرشا لهوه وبرشا كبس ما توصلش الحالة اللي انت فيها. ما حتشكش برشا فلوس. كان جيت تعمل في l'entretien في وقته، كان جاو les gens قلبهم يحرق، كان جات العباد، فهمتني ولا، معناها تخدم في خدمتها. كي تعرف اللي كونوا توا العباد اللي بال gazon يشريوا فيهم بالفلوس في l'Europe. انت باريس شريت اقوى واحد في العالم تاع تشيلسي، اقوى واحد في العالم شريته بالفلوس من عند تشيلسي، كسرت له contrat و تخش عليه تشري في joueur، معناها مش فدليك يا اخي. احنا 5 سنين التالي ما جاناش فهمتي responsable من fédération française، فهمني، وحضر معايا وقتها، je me rappelle très bien، في الاحد الرياضي. الاسمر هذاك. الاسمر هذاك، وعمل دوره في استادات الكل. قال راهو لازمكم، فهمتني، معناها صحيح لازمكم تعاودوا les pelouses، وتحية لل cousin سليم وقتها هو قحبيش اللي à l'origine. بالنسبة لي انا الملعب هذا فيه ثلاثة طوابق عادل، فيه انارة عالمية LED من نوع LED، من احسن ما فما في الاضاءة خاصة المباريات العالميه. 800 كاميرا ايضا. اكثر من 800 كاميرا موجودة في الملعب هذا. شفنا المستشفى اللي معناتها حاجة بتقنيات كبيره، معناتها فيه كل الاليات اللي تنجم. غرفة انعاش فيه. غرفة انعاش، صحيح، فيه حتى لا يقدر معناتها les battements de cœur وقت اللي يصير لك بالصدمات الكهربائية بالنسبة للقلب. معناتها ظهر لي تحفة معماريه. طبيب اسنان. تحفة. يعني حتى الملاعب تضرب sur place في ال terrain وتيح سنة من سنية sur place يتعدى للمصحه. ينجم يمشي غاديك يداوي. معناتها بالحق تحفة معمارية باتم معنى الكلمه، هي مفخرة مفخرة للعرب. salle de musculation زاد. اي في ابسط حاجة هذيك salle de musculation نعتبرها حاجة عادية في ملعب كيما هكايا، على خاطر نحكي على تجهيزات طبية ونحكي على حاجات اجهزة اخرين معناتها كبيرة برشا. عادل، صحة للمغاربه، يعطيهم الف صحه. احنا ديما نحيوا الناس اللي تخدم واللي تجتهد، والمغاربة قاعدين يخدموا ويجتهدوا، صحة ليهم. ان شاء الله نهار من النهارات نبداو نعديو احنا هنا عندنا في الحوار ان شاء الله معناتها ملاعب تونسية ومش غريب علينا، ان شاء الله نرجعوا في القريب العاجل. مختار. ومن حسن حظنا يعني. معناها كل مؤشر توحي بانه باش تكون نسخه استثنائية خاصة من خلال الملاعب وهذه البنية التحتية المتميزة اللي قاعدة معناها تحضر فيها المغرب ايضا لكاس امم افريقيا ولكاس العالم. فما حتى الملاعب الموجودة اليوم فما ملاعب باش تزيد معناها ضعف عدد الجماهير، يعني باش تكون اضعاف الاعداد الموجودة الان. وكي تقعد عندك تيرانات كيف هناك حتى الفرجة محليه، الفرجه مضمونه. وهي الحاجة الباهيه كي تكون فما تنافس ما بين قطر والسعودية وتو المغرب. الحقيقة اللي شفته اليوم شفتوش الحق في ملاعب اخرى. شوف يعني les salles هنا، les salles de soins، عمليات، يعني كل شيء موجود، يعني تبارك الله cité يعني ما جماهير 70,000 في عام ونص تبدا بايادي مغربيه. يعني هاو تشوف نحن كي يحبوا يعزموا ونجموا، فهمتي، يعاود يطيح ال terrain وعاد تبنى في عام ونص. نحن عندنا terrain 4 سنين و5 سنين والتو ما تعملوا. على كل حال نحن شوف نحن نفرحوا لشقائنا في المغرب، وكما نقول لك ماري ولا تحسد، ماذا بينا زاد نحن لهنا زاد تكون عندنا كيفهم هما، على خاطر كي نتفرج انا هكا شو تبارك الله يعني vraiment راهو اليوم نقولش عليك في نزل قاعد تتفرج مش في فما نزل في الملعب. voilà، مش ملعب كرة قدم، يعني مستشفى ونزل وفما طبيب اسنان وفما مصلى وفما les salles اللي شفناهم تو تبارك الله نتاع ال VIP، والحقيقة حاجة يعني داخل كرهبتك حتى. حاجة.